السلام عليكم البنات، معكم ايمان كاطو. هاد النهار جبت لكم طريقه تزيين هاد layer cake هذا اللي تزينوا به عيد ميلاد نتاع بناتكم ولا الخطوبه، علاش لا. الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساونيش ب les likes، abonner وال partage، ونبداو على بركة الله. كما كتشوفوا عندي الكاطو ديالي اللي درتو ليلة قبل، بيتو في الثلاجة. لا غد ليه كنحيد هذاك الفيلم اللي كي protéger من الرائحة نتاع الثلاجه، كنحيد le cercle. هاد le cercle البنات كينفع بزاف surtout في المونتاج، ماشي في التطياب نتاع la génoise ولكن في المونتاج باش كيعطيكم العلو كبير. كنجيب كريمة الزبدة ديالي، كريمة سويسريه، هذه هي المعتمدة عندي، فما كتحشمنيش وبديت بها كنبقى دائما بها، يعني ما حاولتش ندير كاناش ولا كتجيني هذه النتيجة ديالها مضمونه. كما كتشوفوا كندير نعمر الجوانب ديالي مزيان حتى الفوق، ومن بعد كندوز عليها ب la spatule. ومن بعد كان هنايا اللقطة نتاع la spatule تمسحت لي. من بعد كنجيب هاد ال coup de pâte وكنبقى نملس مزيان، كنزيد في الجوانب ملي كنشوف شي فراغات من التحت كنزيد نعمرهم، وكنبقى نملس مزيان حتى كنحصل على الدرجة اللي بغيت. من بعد كنحيد هادوك الجوانب اللي الفوق. كما كتشوفوا هنايا البنات اللي متبعيني، انا كاع ما كنديرش هادوك les disques، كنبقى غير هكا عيني ميزاني. ولا بغيتو من بعد باش تاكدوا كتقبضوها مسطرة وكتبقاو تدوروا كتشوفوا واش راكم مزيانين في العلو. صافي هنايا بغيت ندير خطوط ساعة، زعما ندير زعما ال couleur غير في هاد ال coup de pâte، ولكن ما خرجليش هذاك اللون اللي بغيت. من بعد درت شوية د la crème تاع الزبدة وزدت لها ال colorant، وعاد بقيت كندير هكا الضريبات. بغيتها بحال اللي تخرج هكا marbrée ولا رخاميه، وزعما قلت ندير غير نقيطات، ساعة ما خرجتليش مع الكريمة. صافي من بعد كندير هكا شوية، عاد غادي ندوز عليها بهاد الاداة تعطيها هكا شوية بحال الرخام هكا. صافي كنبقى نملس، ما تكثروش التملاس بزاف حيت ما بغيتهاش تندمج انا مع البيضة وتولي كلها وردية. صافي كنولي نسقد السطح من الفوق. كندخلها للثلاجه تشد راسها غير شوية، ومن بعد كنجيب هاد الشيكولا هادي. البنات اللي ساكنين في فرنسا راهم كانوا حاطينها في نوز، هي déjà كانت هكا rose، ولكن الا ما كانش عندكم كتجيبوا غير شوكولا بيضاء وكديروا لها ال colorant alimentaire، كتزيدوا لها شوية. هنا في الاول بديت كان نكب، بانت لي شوية تقالت، من بعد زدت لها شوية الزيت باش تجرى. كما كتشوفوا هنا انا درت لها شوية الزيت كنحركها مزيان. شوفوا كتهود دغيا par rapport في الاول كانت كتهود ثقيلة. انا هاد الدميعات كندير غير الشيكولا كنزيد معاها زيت، ما كنديرش كاناش. زيت بطبيعة الحال زيت نباتيه نتاع الطياب. صافي كندير هكا من الجوانب، تقدروا ديروا اي لون بغيتو على حسب le thème اللي عندكم. وصافي كندخل هذيك الشيكولا كنعمر بها هذاك الوسط، وكنزيد نكب شوية باش نعمر هذاك الدخلاني. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح، الا ما فهمتوش شي حاجة خليوها لي في التعاليق. هنايا كنقبض هاد الوريدات هادو واجدين، يعني ورد حقيقي، كندخلهم هكا. وكندير من الجناب عاود. هنايا الديكور كيبقى على حسب ال client ديالك. انا ال client هما اللي كيعطيوني، les clients هما اللي كيعطيوني التصويره، كيقولوا لي واش ديري هذه. الا كنت كنقول لهم اصلا، يعني انا كنهضر مع الناس اللي كيبيعوا هكا les cakes ولا les layer cakes، كنقول لهم انا ماشي imprimante، يعني ماشي فوتوكوبي غادي نخرجها لكم بحالها، غادي نحاول ندير بحالها. الحوايج اللي ما كنعرفش نديرهم ولا ما عنديش ال moule ديالهم كنقولها لهم في الاول، هذه ما غاديش تكون، هذه ما غاديش تكون، هذه غادي تكون تقريبا ليها، غادي نحاول ندير لكم بحال هذه، ولا ماشي حتى التالي ويجيو يتصدموا. يعني في الاول خصكم يكونوا موافقين عليها. صافي درت هنايا دخلت هذوك كي كيقولوا لهم السبوله ولا القمح هكا كيكون يابس، يعني هي راه كانت التصويره ديالها هكا دايرين. ودرت هذوك les boules هذوك انا كنشريهم هنايا من اكسيو، كيزوقوا بهم هنايا في راس العام. بغيتو ديروهم بالشوكولا ديروهم، انا هادو كنكون شاريهم واجدين دغيا، كيعطيو حتى المنظر زوين. وكيكون هذاك الكرتون عاود هو غير كرتونة كنطويها وكنقطعها بحال شكل ورقة نتاع الشجر. هذا هو الكاطو ديالي، انا عجبني بزاف، نتمنى يكون عجبكم. وإلا عجبكم ما تنساونيش ب les likes، abonner وال partage باش تشجعوني باش نزيد نحط لكم فيديوهات دائما بطريقة مستمره. البنات اللي كيساينوا الجديد ديالي، انا هنا في التيك توك كنحط دائما، في التيك توك، في الانستغرام ولا في الفيسبوك. في اليوتيوب يعني خصني نهضر ونشرح وندير الفيديو، ندير له الترجمة والهاشتاغ وبزاف د الحوايج، ماشي بحال في التيك توك دغيا دغيا كت lancer الفيديو كتحطو بعدا غير الشكل النهائي كنحط هكا. Voilà، هذا هو الشكل النهائي. كانت معكم ايمان كاتو، كنقول لكم à la prochaine fois، بسلام عليكم.